طب ليه كده؟ انا زعلان جدا. دوسوا لايك وفولو وتعالوا. ولا انت هتدرب نادي الشعر؟ انا كلمتي بتهز رؤساء انديه. انتهى واحد من اكتر المسلسلات الكوميدية الممتعة، ابن النادي، وسواء بتحب او ما بتحبش الكورة فانت هتنبسط بالمسلسل. عندنا قصة عمر اللي القدر بيخليه رئيس نادي الشعلة، اللي عمره ما حبه من وهو صغير ولا ليه حتى في الكورة. وبنشوف ان بسبب ان النادي بيمر بأزمة مالية صعبة بيقرر انه يعتمد على مدرب هاوي ولعيبة كسر، وهو وحظه بقى. طول ال10 حلقات احنا عشنا رحلة مع شخصية عمر مليانة بالكوميديا والمغامرات والعبث، من اول اختياره للمدرب لاختياره للعيبة اللي اخرهم دورة رمضانية، لمشاكل اللعيبة لمشاكله هو شخصيا. كل دي خطوط كانت موجودة في المسلسل. واكتر حاجة عجبتني في مؤلف المسلسل مهاب طارق انه قدر يستغل كل تفصيلة في السيناريو ويقدم لنا بيها كوميديا ومواقف كوميدية فعلا حلوة وبتضحك، مع الاداء التمثيلي اللي كان ممتاز من كل ابطال العمل. عجبني جدا في احمد فهمي انه في الدور ده مدي مساحة لكل زمايله علشان يظهروا، وبرضه اداؤه كان كويس. بالنسبة لي بصراحة بطل العمل الحقيقي واللي نقله لحتة تانية خالص هو حاتم صلاح. قدم الدور بشكل حلو جدا وكان لايق عليه. وطبعا ما اقدرش انسى الممثل عبد الرحمن زازا وشخصية كابتن كابوزيا. من اول ما ظهر في المسلسل واي جملة كان بيقولها كانت بتموتني ضحك، وكان في ثنائية حلوة جدا بينه ومع حاتم صلاح. الاتنين كانوا بيقولوا جمل محدش فاهمها غيرهم بس احنا بنضحك. كمان عايز اشيد بالنجوم الشباب اللي كانوا في فرقة الكرة، اغلبهم قدموا اداء كويس جدا. اكتر اتنين لفتوا نظري شخصية غريبة وامان، اجمد اتنين في الفرقة. حتى البنت الصغيرة في المسلسل كانت رهيبة. اخراج المسلسل كان كويس، بالذات اخراج الماتشات كان حلو جدا ويخليك كده قاعد متحمس وانت بتتفرج. اما بقى مشكلة المسلسل فهي حاجة واحدة بس، في موقف كده بيحصل في البداية. الموقف ده هو اللي بيحول الاحداث 180 درجة. بنشوف ان بعد كده احنا مش بنرجع له خالص وكأنه ما حصلش. ولكن في النهاية مسلسل ابن النادي فعلا مسلسل حلو، وزعلان جدا ان هو خلص، واتمنى يبقى فيه موسم تاني. وتقييمي للمسلسل 8 من 10. الاهم من ده كله رأيكم انتوا، اتفرجتوا على المسلسل ولا لسه؟